Les copines، انا هاد ال produit نعيط له passe-partout، وين تستعملوه يجي contour، يجي fard à paupières، يجي les sourcils يجي، و même تقدروا تعمروا به ال vide تاع شعركم. Par exemple كيما انا كي شفت شعري queue de cheval، دوك يبان هاد ال vide اللي راهو هنايا. دوك واش ندير؟ املأ الفراغ. دوك نملؤ الفراغ بهذا، voilà هكذايا. شوفوا ما يوليش يبان. هذا ما كان astuce beauté، هذه هي. Donc هاولي كيفاش يجي، يدير 240 الف. كي تشرو واحد 200، 2400 pardon، عندكم deuxième باطل. هاوليك مغلوق تاعي، مازال ما utilisé توش، جديد. في زوج ب 240 الف. شرو واحد 240، deuxième باطل، تبع les deux 240. Profitez البنات، راهي la promo تقعد juste 24 heures. هاوليك le lien si vous voulez passer des commandes. ولا دوكا عندكم هنايا 10 في les formes تاع les sourcils، 10 plus les brosses اللي جو à l'intérieur، donc وتربحوا واحد باطل، 240 الف برك.